تسمعيني يا وتين؟ مساء النور، أهلين. okay تمام. وتين هلا نحن مطلوب منا انه نرمي النرد ثلاث مرات، تمام؟ حسب النرد لنشوف كيف بيجي جمع النرد بتربحي هديتك يا وتين. جاهزة يا وتين؟ أنا بدي منك ترمي النرد ثلاث مرات، بس وقفونا شوي لو سمحتوا رمي الهدايا رجاء. وتين نرمي النرد ثلاث مرات لو سمحتي. ستة، okay. هي أول واحد 6 و5 11. 6 و5 11، okay. أعطيني النرد الثاني. رمت واحد، رمت واحد صار 12، ربحت معنا رقم 12,000. okay تمام يا ماشا. وتين بتربح معنا 1000 اللي هي نعمة الأطعمة. حصلت مجموع 12 علامة أو 12 نقطة خلينا نقول. تمام، ننتقل لسكرة. وتين مبروكة، مبروكة لك. okay سكرة جاهزة يا سكرة؟ برافو. طبعا زميلتي جوجو عم بتنزل صورة النردات كرمال تعرفوا قديش انتو جبتوا وتجمعوا كرمال المصداقية أكثر وأكثر. okay سكرة لو سمحتي ترمي النرد ثلاث مرات. يلا يا سكرة. سكرة ترمي، هيدا أول واحد. okay 3 و6 صاروا 5 11. برافو. لنشوف 11 شو رح يعطيكي. قلعة الأحلام 1500 coins. برافو مبروك. حلوين حلوين 1500 coins حلوين. يا ماش الهدية للمايك 12 لو سمحت، 1500 coins، 1500 coins. DJ. okay مدللة بدها ترمي الهدية، ما بصير. أنا لازم أعلق، لازم أعلق. ليش تخلي المسؤولية للمرأة يا ماش؟ ليش ما تعطيها تقول لها زدتي الهدايا هيك، اضربي هيك يمين وشمال؟ طب انه يعني خلاص يعني انه أنا لو مكانك يا مدللة ما أطبخ العشاء اليوم. تمام، رح ننتقل. شكرا لسكرة وشكرا لوجودك. رح ننتقل، لا يا عيوني اعطوني المايكات. okay نبض الامير. okay رح ننتقل لتنين. تنين مرحبا، مساء الخير. مساء النور. تنين جاهز يا صديقي ولا لا؟ بس اكيد جاهز. يسعد دينك. okay تنين ترمي النرد ثلاث مرات لو سمحت. تمام شكرا. okay 2 7 و4 11. كمان بتربح معنا 1500 coins، 1500 coins. قلعة الأحلام يا مدللة لمايك 13 التنين. 1500. DJ Army. سمو الملكة، شكرا كثير يا سمو. 1500 مدللة للمايك 13. بارود كيفك؟ فاحت ريحة البارود يا بارود. بارود مساء الخير. عم تسمعني؟ حط اي reaction على المايك. okay فتح. يسعد دينك يا بارود. okay بارود، ترمي النرد 3 مرات لو سمحت. 3، okay 3، الله يجيرنا من الشماتة. 7، 8، 9. 9 بتربح معنا جمعة مباركة بقيمة 888. لك شو هالبارود هاد؟ طلع مرطب شوي. لك خلي هيك، خليك هيك نار يعني تشعل بوف. مبروكين مبروكين. okay رح ننتقل للطير. يا طير يا مسافر، يا طير جاهز يا طير؟ طير يا طير. مبروك هالقبيلة صارت زرقاء يا يغماش.